Bonjour. Alors, aujourd'hui, on va travailler travaux dirigés du chapitre 3, partie D, thermodynamique des équilibres chimiques. Dans cette partie, il nous reste deux QCU dans le TD du chapitre 3, QCU 24 et QCU 26. Puis encore, il nous reste deux exercices, 11 et 12. Commençons tout d'abord par les QCU. QCU numéro 24. Considérons la réaction suivante. PCl5 gaz équilibre PCl3 gaz plus Cl2 gaz. Il s'agit d'un équilibre qui se déroule dans deux sens opposés, sens 1 و sens 2. أنا هون حابب أعمل rectification بالنسبة لامبارح. السنس 1 هو السنس ديركت من gauche à droite والسنس 2 هو السنس انفيرس و indirect او opposé اذا بدكم من droite à gauche. حبيت اعمل هيدي بس rectification صغيره. Alors هون il s'agit d'un équilibre chimique PCl5 gaz équilibre PCl3 gaz plus Cl2 gaz. اول remarque هون il s'agit d'un équilibre homogène. ليه homogène؟ لانه l'état physique مثل بعضهم، الرياكتيف هو غاز وعندي اثنين برودوي غازو. Calculer delta G de la réaction. بدو الفارياسيون de l'enthalpie libre de cette réaction. انتبهوا مش بالكونديسيون ستاندard مثل ما ملاحظين، بدو delta G de cette réaction à 25 degrés Celsius. بدو اياها بالكيلو جول. Lorsque PCl5, la pression de PCl5 est égale à 1 × 10⁻⁶ atmosphères et la pression de PCl3 est égale 0,2 atmosphère et la pression de Cl2 est égale 0,8 atmosphère. كتير منيح. شو عاطينا بالتابلو؟ عاطيني للبي سي ال 5 للبي سي ال 3 وللسي ال 2 لكل رياكتيف ولكل برودوي كل مره عاطيني الدلتا اش دو فورماسيون لكل واحد وعاطيني شو بعد؟ الانتروبي لكل واحد. انتبهوا الدلتا اش دو فورماسيون ستاندار اون كيلو جول. الانتروبي ابسولو لكل رياكتيف ولكل برودوي عاطيني اياها بالجول. ما نفس اليونيتي، وحده كيلو جول ووحده جول، بدنا ننتبه هلا بالتحويل لليونيتي. Deuxième chose, عاطيني الدلتا اش دو فورماسيون للبي سي ال 5 وللبي سي ال 3، السي ال 2 هي زيرو، ليه؟ لانه السي ال 2 هو كور سامبل اليتا ستاندارد، بتعرفوا السي ال 2 هو كور سامبل بيتالف من نفس الاليمون اللي هي السي ال. برجع بذكركم كمان السي ال 2 هو اليتا ستاندارد بالطبيعه هو غاز، كرمال هيك الدلتا اش دو فورماسيون تاعيته est égal à زيرو. كثير منيح. طيب برجع للسؤال هلا، il s'agit d'un équilibre بده دلتا جي دو سيت رياكسيون. انا بالكور اخذت اثنين ريلاسيون ابليكابل. اول وحده اللي بتقول دلتا جي دو لا رياكسيون est égal delta G standard de la réaction plus RT ln de QR. ما تنسوا ln de QR هيدي الكوسيون de la réaction اللي عندها نفس الاكسبرسيون de la constante d'équilibre. ما إلي حق حط هون انا ln de K لانه انا الدلتا جي ما بتساوي زيرو. لما اكون انا دلتا جي ايجال زيرو يعني انا جو سوي او بوين ديكيليبر، بقول دلتا جي ايجال زيرو. هون هو بده الدلتا جي، بس يقول لي انا كالكولي دلتا جي معناتها انا ماني او بوين ديكيليبر. اذا طلعت معي ايجال زيرو انا جو سوي او بوين ديكيليبر. اوكي هون انا حسب ما شايف اليا دي فالور، عاطيني فالور بدي نقي واحد منه للدلتا جي. بما انه في فالور للدلتا جي نحن ne sont pas au point d'équilibre لانه الدلتا جي ديفيرون دو زيرو. الدلتا جي à chaque instant عندها فالور en fonction de temps بتتغير الدلتا جي jusqu'à ce que le système atteint l'équilibre. بهالحاله دلتا جي ايجال ا زيرو. اوكي هون حبيت اذكركم بهالتفاصيل بالكور اللي حكيته انا امبارح. alors delta G est égal delta G standard plus RT ln de Q. كتير منيح. Comment je peux calculer delta G standard de la réaction؟ مثل ما ملاحظين شو عاطينا بالتابلو؟ عاطيني delta H de formation standard وعاطيني ال S dans les conditions standard لكل رياكتيف ولكل برودوي. أنا شو بدي أفكر هلا؟ بدي أروح أجيب الدلتا H de la réaction d'après la loi de Hess، بستعمل delta H de formation de chaque composé. بروح بجيب الدلتا S de cette réaction، كمان بستعمل مرة ثانية loi de Hess. بجيب الدلتا S de la réaction.
كيف بجيب الدلتا جي ستاندارد دو لا رياكسيون؟ بقول دلتا جي ستاندارد دو لا رياكسيون est égal دلتا اتش ستاندارد دو لا رياكسيون موان تي دلتا اس دو لا رياكسيون. اذا انا لاجيب الدلتا جي عندي اثنين انكونو، عندي الدلتا جي ستاندارد وعندي الكيو، بدي اشتغلهم وحده وحده. بدي اجيب هيدي اول شيء دلتا جي ستاندارد، برجع بروح بفكر كيف بدي اجيب الكيو. خلينا نشتغل على الدلتا جي ستاندارد. مثل ما قلت قبل شوي دلتا جي ستاندارد دو لا رياكسيون est égal delta H standard de la réaction moins T delta S standard de la réaction. Comment je peux calculer delta H d'une réaction d'après la loi de Hess? Sigma delta H de formation là, le produit moins sigma delta H de formation la réactif وكل delta H de formation مضروب بالcoefficient stoichiométrique. هم مثل ما ملاحظين الcoefficient stoichiométrique كلهم 1 قبل البي سي ال 5 في 1 قبل البي سي ال 3 في 1 وقبل السي ال 2 في 1. فاذا ما في شيء coefficient stoichiométrique. Alors delta H de cette réaction هي delta H de formation لاول برودوي هو بي سي ال 3 بلس للسي ال 2 اللي هي 0 لانه كور بيور سامبل موان دلتا H de formation لا رياكتيف اللي ما في غيره اللي هو البي سي ال 5. هون بنحط كل شيء بقيمته من التابلو، بعمل كالكول للدلتا H de réaction بتطلع 87.9 كيلو جول بار مول. انتبهوا كيلو جول لانه الدلتا H de formation كلهم بالكيلو جول، بيطلع معي الدلتا H de réaction en كيلو جول. Puis il faut chercher delta S de réaction. Quand même une deuxième fois, on va utiliser la loi de Hess اللي هي الاس absolu للبرودوي moins somme S absolu للرياكتيف مثل ما عم نقول هون S PCl3 بلس اس للسي ال 2 موا اس للبي سي ال 5. ملاحظه صغيره الطلاب كثير بيضيعوا فيها. في كثير طلاب اوقات بالاكزامان شو بحطوا؟ بيقوموا الاس للسي ال 2 اتيجال ا 0، بيقولوا ما هو كور بيور سامبل. اكيد لا. السي ال 2 عندها دلتا اتش دو فورماسيون ستاندار ايجال ا 0، عندها دلتا جي دو فورماسيون ستاندار ايجال ا 0، بس ما عندها اس اتيجال ا 0. الاس للسي ال 2 ايجال ا 0 بحاله وحده بتكون التمبيراتور 0 كلفن على تمبيراتور ابسولو. وبعدين شغله ثانيه، ما انا عاطي الفالور تاعيتها، ليه عم تحطوها 0؟ في طلاب تغلط بتحطها 0، في لها فالور 223.1. انتبهوا لهيدا التفصيل، كثير طلاب بيغلطوا فيه بالامتحان وبالكونكور. اوكي فوالا. اذا انا هون حطيت الفالور للاس لكل وحده، جبت الدلتا اس دو لا رياكسيون بيطلع 170.3 جول. ليه جول؟ لانه انا عاطي الاس بالجول، بيطلع الدلتا اس دو لا رياكسيون اون جول اكيد بار مول فوا كلفن. ما تنسوا الدلتا اس الانتروبي على طول بار كلفن. Voilà. Une fois j'ai calculé delta H de la réaction, j'ai calculé delta S de la réaction en utilisant deux fois la loi de Hess. كيف نعمل calcul delta G de la réaction, delta H de la réaction, أكيد standard, moins T delta S de la réaction standard. بنحط كل شيء بقيمته. Voilà, delta H de la réaction 87.9 خليتها كيلو جول أنا، moins T 298 fois delta S 170.3 اللي هي جول، بدي اضربها ب 10 موان 3 لحولها لكيلو جول، لانه ما فيني انا بما انه الدلتا اش لا رياكسيون اون كيلو جول لازم احول الدلتا اس كمان للكيلو جول. بتطلع الدلتا جي ستاندارد دو لا رياكسيون ايت ايجال 37.15 كيلو جول بار مول. كالكول سامبل منه صعب ابدا. هيك بهالطريقه جبت الدلتا جي ستاندارد دو لا رياكسيون. الار عندي اياها كونستانت يونيفرسال دان غاز بارفي، ما في مشكله، والتمبيراتور هو قايل لي 25 دوغري يعني 298 كلفن. بضل عندي الكيو. كومون جو بو كالكولي كيو؟ تذكروا معي بالكور الكيو شو عندها اكسبرسيون؟ عندها اكسبرسيون دو لا كونستانت ديكيليبر. كرمال هيك اعطيني البريسيون ا سيت انستون. انا بده هو الدلتا جي لما البي للسي ال 5 بتساوي هالقد، والبي للبي سي ال 3 بتساوي هالقد، والبي للسي ال 2 بتساوي هالقد. بتعرفوا انتم بالاكيليبر شيميك اشاك انستون في عندي كميات عم تتغير جوسكا سكو لو سيستيم اتان ليكيليبر. اوكي، وبتعرفوا او بوين ديكيليبر عندي كونتيتي رياكتيف ريستانت وكونتيتي برودوي فورمي. سي اون رياكسيون ليميتي، ما تنسوا منا توتال، الرياكتيف منه ليميتون. شو هي الاكسبرسيون للكيو؟ Voilà, Q de la réaction هي pression لل PCl3 fois pression لل CL2 divisé par pression لل PCl5. برجع بذكركم هي multiplication، إذا بدكم هي بالأساس activité. Multiplication des activités des produits à la puissance coefficient stoichiométrique. هون 1 le coefficient stoichiométrique divisé par la multiplication des activités des réactifs à la puissance coefficient stoichiométrique. شو l'activité للغاز؟ L'activité للغاز هي pression de ce gaz divisé par la pression standard اللي هو 1 atmosphère.
كرمال هيك بيطلع عندي P PCl3 fois PCl2 divisé par P PCl5. هيدي بنسميها quotient de la réaction. بحط كل شيء بقيمته. مثل ما شايفين انا اخذت الدلتا جي ايتيغال، الدلتا جي ستاندار عملت لها كالكول قبل شوي هي 37.15 كيلو جول، انا خليتها بالكيلو جول ليه؟ لانه بدي اطلع الدلتا جي بالكيلو جول، هو قايل لي بالدوني جيب لي الدلتا جي اون كيلو جول. الور حطيت الدلتا جي ستاندار قيمتها 37.15 بلس الار 8.31 ضربتها ب 10-3 لحولها من جول لكيلو جول، برجع بقول ليه؟ لانه هيدي كيلو جول بدي اجمع لها كيلو جول. التمبيراتور 298 كلفن، لان كيو ار، الكيو ار هي الاكسبرسيون، حطيت محل كل بي الفالور تاعه لعاطيني اياه هو هون. اوكي، هون نحن اون جارد لي بريسيون اكيد اون اتموسفير. ما تنسوا انتم على طول تذكروا هي اكتيفيتي، هي بريسيون على بريسيون، والبريسيون ستاندار هو 1 اتموسفير. اذا هون في انا خليهم كلهم واحد، كلهم خليهم اون اتموسفير، 0.2 اتموسفير فوا 0.8 atmosphère divisé par 10-6 atmosphères. Voilà, بعمل calcul, بيطلع معي delta G de la réaction est égal 66.8 كيلو جول. أي réponse هو الصح؟ أعطينا 5 احتمالات، بتلاحظوا la bonne proposition هي les propositions E. الجواب طلع plus 66.8 tout simplement. نروح على ال QCU 26 اللي هو آخر QCU بالchapitre 3. Considérons la réaction suivante. Ag2O solide équilibre 2Ag solide plus 1 demi-O2 gaz. Il s'agit d'un équilibre. C'est un équilibre hétérogène. Les hétérogènes solide, solide, gaz. في عنده plusieurs états physiques مش وحدة. قبل شوي كان homogène كلهم غاز. هيدا hétérogène. في عندي solide وغاز. شو بده؟ Calculer la température en degrés Celsius lorsque Kp égale à 1. هلا انا بجيب التمبيراتور، بتعرفوا التمبيراتور ترموديناميك على طول اون كلفن، اتفقنا هيك من اول ما بلشنا بالشابيتر 3، بجيبها بالكلفن برجع بحولها لدغري سلسيوس، بشيل منها 273 بتتحول لدغري سلسيوس، ما في مشكله. طيب بده التمبيراتور lorsque Kp égale à 1. Kp égale à 1 تذكروا كثير منيح، حالة وحدة Kp égale à 1. Lorsque Kp égale à 1, delta G standard de la réaction égale à 0. شو كنا نقول على طول؟ Pour un équilibre, delta G égale à 0. Lorsque Kp égale à 1, مش بس هيك، delta G standard est égal à 0. ليه؟ طيب كيف طلعت هاي؟ شوفوا هيدي الريلاسيون قبل ما اقرا الدوني، شوفوا نحن ما قلنا delta G standard est égal moins RT ln de Kp، هيدي وصلنا لها لما قلنا نحن delta G est égal delta G standard plus RT ln de QR. À l'équilibre delta G égale à 0 ضل عندي شو؟ انه delta G standard est égal moins RT ln de K، تحديدا هون Kp اذا بدنا. اوكي كثير منيح، شو بعمل هلا؟ هو عم بيقول لي Kp égale à 1، حطوا محل Kp 1. ln de 1 est égal à 0، يعني delta G standard est égal à 0. Alors أنا هلا je suis au point d'équilibre dans les conditions standards. نحن لما نكون au point d'équilibre dans les conditions standards بتقولوا delta G standard égale 0، بهالحالة بتكون Kp égale à 1. ما تنسوا هذه الحالة، هيدي حالة موجودة، هيدي كاب بارتيكولير. رح ارجع عيدها، لما بكون au point d'équilibre dans les conditions standards delta G standard est égal à 0 de la réaction. لما تكون delta G standard de la réaction égale à 0 اجباري تكون ال Kp est égal à 1. وماتيماتيكمون طلعوا فيها لا ريلاسيون، باي حاله بتكون delta G standard égale à 0، في غير يكون عندي 1 هون ln de 1 égale à 0، يعني moins RT ln de 1 est égal à 0، يعني delta G standard est égal à 0. يعني هون بده التمبيراتور لما delta G standard égale à 0. هذه معناتها السؤال، لما Kp égale à 1 يعني delta G standard de la réaction égale à 0. Alors dans le cas où delta G standard égale à 0، delta G standard شو بتساوي la réaction؟ delta H standard de la réaction moins T delta S standard de la réaction égale à 0. نعمل هون شوية mathématiques، delta H standard de la réaction est égal T delta S standard de la réaction, et par suite la température à quoi est égale delta H standard de la réaction divisé par delta S standard de la réaction. بكل بساطة. Alors Kp égale à 1, delta G standard est nul. Dans ce cas-là, delta H est égal T delta S standard أكيد, et par suite la température est égale rapport delta H standard de la réaction divisé par delta S standard de la réaction.
كيف بدي اجيب دلتا اتش de la réaction standard؟ كيف بدي اجيب دلتا اس de la réaction standard؟ بروح على الدوني، ما تنسوا بالترموديناميك تروحوا على الدوني بيعطيكم فكره، شو عاطيني انا؟ عاطيني pour chaque réactif et pour chaque produit عاطيني الدلتا اتش de formation standard وعاطيني الانتروبي dans les conditions standard. الدلتا اتش de formation standard بالكيلو جول والاس ستاندار بالجول. كثير منيح. لاحظوا شغله، الاجي سوليد زيرو، الاو 2 غاز زيرو. بنعرف الاو 2 كور سامبل اليتا ستاندار، وعرفوا شغله جديده اذا ما بتعرفوها، الاجي اللي هو الارجون كمان هو اجي سوليد، هو مونو اتوميك. اليتا ستاندار هو مونو اتوميك اي سوليد، كرمال هيك الدلتا اتش دو فورماسيون تاعيته كمان زيرو. ساعتها بنعمل هلا كالكول للدلتا اتش دو رياكسيون سويفون لا لوا دو هيس ودلتا اس دو لا رياكسيون سويفون لا لوا دو هيس. Alors, à quoi est égal delta H de la réaction standard? 2 fois delta H de formation à l'AG, le produit, plus 1 demi O2, moins AG2O. OK? شو بضل في عندي؟ هيدي 0 وهيدي 0، بضل في عندي moins delta H de formation AG2O. حتى هون انتم كان فيكم ما تطبقوا لوا دو هيس، انه اذا بتطلعوا فيها لهيدي الرياكسيون، هيدي بعكس الفورماسيون دو AG2O. فوالا، انا اذا بدي الف AG2O من شو بالفه؟ من 2 AG بلس 1 demi O2، يعني بهذا السنس، بالسنس 2 هي فورماسيون دو AG2O. طب بالسنس 1 شو هي؟ هي موان فورماسيون دو AG2O. بتعرفوا بالترموديناميك اذا بالسنس 1 عندي 10 جول، بالسنس 2 عندي موان 10 جول. اذا هون بالسنس 2 هو فورماسيون دو AG2O، انه فورماسيون دو AG2O à partir de quoi؟ de corps simple اللي هن الAG والO2 à l'état standard. في يسميها دلتا اتش دو فورماسيون، بس هيدي بالسنس 2. انا بدي بالسنس 1. بالسنس 1 هي موان دلتا اتش دو فورماسيون دو اجي دو او. طب ليه اخذتها بالسنس 1؟ انا قلت امبارح برجع بذكركم، بار ديفو il faut lire دلتا اتش d'une réaction بالسنس 1 surtout dans l'équilibre. اوكي؟ انا بقول دلتا اتش دو cette réaction، هيدي équilibre، دلتا اتش دو cet équilibre ستاندار. باي سنس بدي اخذه؟ وين باخذ البرودوي وين باخذ الرياكتيف؟ ما عندي سنس 1 وسنس 2، بقراه بار ديفو بالسنس 1، بقراه هيك اجي 2 او بيعطيني 2 اجي بلس 1 دمي او 2. هيدي ما تنسوها. كرمال هيك انا لما رحت كتبت هون دلتا اش دو لا رياكسيون، اخذت الاجي والاو 2 هن البرودوي والاجي 2 او هو الرياكتيف، بقراها بار ديفو بالسنس 1. بيطلع جواب موان دلتا اش دو فورماسيون اجي 2 او. الفورماسيون للاجي 2 او هي موان 31 وعندي موان بصير بلس 31 كيلو جول بار مول. Encore une deuxième fois, loi de Hess, delta S de la réaction, à quoi est égal 2 fois S de l'AG, plus 1 demi S de l'O2, moins S de l'AG2O. بحط كل شيء بقيمته، بعمل كالكول، بتطلع الدلتا S de la réaction 66,45 جول بار مول فوا كلفن. جول انتبهوا لانه كلهم جول، وبار كلفن لانه هيدي انتروبي. هلا كيف بعمل كالكول للتمبيراتور؟ جبت الدلتا اتش وجبت الدلتا اس، بحط كل شيء بقيمته، بدي انتبه انه نفس اليونيتي. انا شو عملت هون؟ حولت ال 31 كيلو جول لجول، ضربتها ب 1000 ديفيزي بار 66,45 بيطلع الجواب 466,5 اكيد ان كلفن، لانه انا الدلتا اس هي بار كلفن هي. اوكي؟ فاذا ان كلفن. كيف بحولها لدوغري سلسيوس؟ جو سوستري قد ايه؟ 273. فاذا موان 273 il me reste 193,5 degrés Celsius. مثل ما شايفين هون بالبروبوزيسيون، في عندنا 5 بروبوزيسيون، عندنا A B C D E، بيطلع عندنا الجواب الصح هو الجواب البي. البي هو 194 اذا بدكم، ما في مشكله، 194 كثير بروش ل 193,5، كرمال هيك à peu près اذا بدكم 194. Et dans ce cas-là, la bonne réponse هو réponse B. On va passer maintenant aux exercices. في عندي هون 2 exercices. On va commencer par l'exercice numéro 11. شو بقول l'exercice numéro 11? Petit A. La transformation physique BR2 liquide donne BR2 gaz. Heidi, c'est une transformation physique. Pourquoi? Car tout simplement, il y a changement d'état physique du même composé. ماخدين ال BR2، مثل ملاحظين BR2 بيعطي BR2، شو اللي تغير؟ من liquide لغاز. Changement d'état physique, il s'agit d'une transformation physique. Très bien. La transformation physique est-elle suivante, est-elle spontanée dans les conditions standards à 298 Kelvin?
Comment je peux savoir si cette réaction ou cette transformation est spontanée؟ مين بيعطيني spontanéité؟ شغلة وحدة، الدلتا جي او الدلتا جي ستاندار، هن اللي بيحددوا لي السبونتانيتي. شو عم بيقولوا لنا هون؟ dans les conditions standards. شو يعني dans les conditions standards؟ يعني P est égal à 1 bar à une température T. Cette température T dans la plupart des cas هي 25 degrés، وهو ماخذها هالحالة هون 25 degrés اللي هي à 298 Kelvin. Comment je peux savoir si delta G standard est négatif ou positif ou égal à 0? Comment je peux savoir? Il faut le calculer tout simplement. Delta G standard de cette réaction à 298 Kelvin est égal delta H de la réaction standard à 298 Kelvin moins T delta S standard de cette réaction à 298 Kelvin. ملاحظة صغيرة، هيدا الريلاسيون اللي تكتبوها بدها تكون دلتا جي والدلتا اتش والدلتا اس كلهم ستاندار او كلهم منهم ستاندار، بده يكونوا مثل بعضهم نفس الكونديسيون، بده يكونوا على ميم تمبيراتور، وهيدي التي هون بدها تنحط 298 كلفن. اوكي فوالا. هلا انا comment je peux calculer delta G standard de la réaction à هيدي التمبيراتور؟ il faut calculer delta H de la réaction puis on calcule delta S de la réaction، بحط كل شيء بقيمته بجيب الدلتا جي ستاندرد. طيب comment on va calculer delta H de la réaction؟ شو عاطيني بالدوني؟ هات لنشوف. on donne delta H de formation للبي ار 2 غاز، عاطيني اياه 1 كيلو جول، عاطيني الانتروبي للبي ار 2 غاز وللبي ار 2 ليكيد كل مره. ملاحظين شغله؟ ما اعطتنا الدلتا H de formation للبي ار 2 ليكيد، وكثير قلتها بالكور انا قبل. الدلتا H de formation للبي ار 2 ليكيد est égal à 0 لانه البي ار 2 كور سامبل على التا ستاندار هو ليكيد. لاحظوا البي ار 2 غاز عنده فالور لانه البي ار 2 على التا ستاندار منه غاز، هو ليكيد بالطبيعه، هو ليكيد، كرمال هيك الغاز عندها فالور دلتا اتش دو فورماسيون. بينما الانتروبي على طول في عندها فالور، اكيد الانتروبي ما بتكون زيرو للكور بور الا اذا في حال كنا على اي حراره 0 كلفن. كثير منيح. اذا انا بدي اجيب هلا دلتا اتش دو لا رياكسيون ستاندار على تمبيراتور 298 كلفن، طبق الوا دو هيس، هي دلتا اتش دو فورماسيون للبرودوي موا دلتا اتش دو فورماسيون للرياكتيف. البرودوي بي ار 2 غاز هي 30.7 كيلو جول، الرياكتيف هو ليكيد بي ار 2 ليكيد هو كور سامبل على التا ستاندار دلتا اتش دو فورماسيون تاعته 0، كرمال هيك ما عاطيها مثل ما قلنا. تطلع الدلتا اتش دو لا رياكسيون ستاندار est égal 30.7 كيلو جول. كيلو جول لانه هي الفورماسيون دو بي ار 2 غاز اون كيلو جول. 30.7 كيلو جول موان 0 بتطلع 30.7 كيلو جول بار مول. بنروح بدنا نجيب هلا دلتا اس دو سيت رياكسيون. دلتا اس دو سيت رياكسيون ستاندار هي اس للبرودوي موا اس للرياكتيف. Les produits BR2 gaz عندنا هي الفالور 245، الرياكتيف 152، كلهم بالجول بيطلع الجواب 93 جول كلفن موان 1 مول موان 1. اوكي فوالا. بهالطريقه هيدي بيكون جبنا نحن دلتا اتش دو لا رياكسيون وجبنا دلتا اس دو لا رياكسيون. هلا بحطهم قيمتهم بهيدي الريلاسيون اللي هي دلتا جي ستاندار ايت ايجال دلتا اتش ستاندار موان تي دلتا اس ستاندار، بحط كل شيء بقيمته بجيب الدلتا جي دو لا رياكسيون. فوالا هذا اللي عملته انا. الور دلتا جي ستاندار دو سيت رياكسيون ايت ايجال 30700. شو عملت انا هون؟ بكل بساطه حولت، اذا بدكم حولت انا الفالور، اذا بدكم هون حولت الفالور هيدا كيلو جول بار مول حولته لجول. اوكي كما هيك ضربته ب1000 صار 30700 موان تي اللي هي 298 كلفن فوا 93 اللي هو شو؟ اللي هو الفالور تاع الدلتا اس اللي هي بالجول. كما هيك انا حولت هيدي من كيلو جول لجول وخليت هيدي بالجول لحتى اجمع جول مع جول. هلا هون الاكزرسيس مثل ما بدكم فيكم تطلعون بالكيلو جول او بالجول، سي لا ميم شوز، منه كي سي او. اذا كان كي سي او انا بدي اكون محدد لكم بدي اياه بالجول او بالكيلو جول. بيطلع الجواب دلتا جي ستاندار دو سيت رياكسيون est égal 2986 جول مول موان. Cette valeur est positive. Delta G standard, delta G dans les conditions standards est positif. La réaction n'est pas spontanée. لو كانت négative بنقول spontanée. لو كانت égale à 0 on est au point d'équilibre. Alors dans ce cas-là طلع positif. La réaction n'est pas spontanée. هلا طالبوا مينا est-elle spontanée? N'est pas spontanée. Dans les conditions standards à 298 Kelvin le BR2 ما بتتبخر على التا هيك ستاندار سبونتاني. بدها انترفنسيون اكستيريور، بدنا نعطيها انرجي لتتحول من ليكيد لغاز، وسي لوجيك. اوكي فاذا طلعت معنا نبا سبونتاني.
Deuxième question. À quelle température l'équilibre entre les deux phases peut avoir lieu؟ ملاحظة صغيرة، كل الترانسفورماسيون فيزيك، يعني كل الباساج من اتا فيزيك لاتا فيزيك عادة كلهم بيكونوا dans un état d'équilibre، نحن بنكتبهم équilibre، بنقول نحن إذا بدكم H2O solide معودين مثلا équilibre H2O liquide، هون في équilibre entre les deux phases، نوصل لنقطة بصير في عندنا équilibre entre les deux phases، هيدي au point final du système إذا بدكم. هو عم يقول لكم à quelle température l'équilibre entre les deux phases peut avoir lieu، يعني بصير في عندي équilibre بين deux phases BR2 liquide و BR2 gaz. أنا أمتى بيكون في عندي équilibre؟ l'équilibre a lieu lorsque delta G standard égale à 0. أنا هون ليش حطيت delta G standard؟ لأنه نحن بالكونديسيون ستاندard، هو قايل لي نحن بالكونديسيون ستاندard. delta G standard égale à 0، يعني delta H standard est égal T delta S standard، مثل ما عملنا قبل شوي بالQCU اللي قبله، بنقول T est égal delta H de cette réaction standard divisé par delta S de cette réaction standard. 30700 حولتها لجول، كان 30,7 كيلو جول حولتها لجول، divisé par 93 بيطلع التمبيراتور 330,1 كلفن. À cette température في عندي équilibre entre les deux phases BR2 liquide et BR2 gaz. Voilà à quelle température l'équilibre entre les deux phases peut avoir lieu. Alors à cette température est égale 330,1. كرمال هيك أنا بما أنه هو قايل l'équilibre وأنا بالcondition standard، dans ce cas-là, delta G standard égale à 0 et je peux calculer la température facilement. آخر exercice بهيدا الشابيتر c'est l'exercice numéro 12. مثل ما مذكرين أنا بالبارتي سي حليته لهيدا الإكزرسيس، مش كله، حليت البارتي A اللي هي هاي. رح ارجع حله من الاول انه في بقلبه بارتي بي، وهيدي البارتي بي في بقلبها سوب باراجراف ما كان فينا نحلها بالبارتي سي، هلا بدي صار فيني حله. رح ارجع اعيده من الاول. الاكزرسيس نيميرو 12 شو كان عم بيقول بالبارتي A؟ Déterminer les enthalpies standards delta H1 et delta H2 et les enthalpies libres standards delta G1 et delta G2 des réactions suivantes à 298 Kelvin. عاطيني رياكسيون 1 وعاطيني رياكسيون 2 بده دلتا اتش لاول رياكسيون ودلتا جي وبده للثاني دلتا اتش ودلتا جي، اكيد دون لي كونديسيون ستاندارد. نحن رحنا على التابلو شو عاطيني؟ عاطيني لكل رياكتيف ولكل برودوي دلتا اتش دو فورماسيون، وعاطيني الانتروبي لكل رياكتيف ولكل برودوي دون لي كونديسيون ستاندارد. كثير منيح. انا هون اخذت اول رياكسيون اللي هي سي، برجع بقول لكم جرافيت يعني سوليد بلس ان دومي او 2 غاز اكيليبر سي او غاز، هيدا رياكسيون 1. لحتى اجيب لها الدلتا اتش دو سيت رياكسيون بستعمل لوا دو هيس، وملاحظين معي ما فينا ما نستعمل لوا دو هيس. Il s'agit de former une mole de CO à partir de corps simple à l'état standard. هيدي الدلتا اتش دو سيت رياكسيون ما هي الا دلتا اتش دو فورماسيون دو سي او، بجيبها من التابلو دلتا اتش دو فورماسيون دو سي او هي موان 110. حتى لو طبقتوا لوا دو هيس لحتى نفس الجواب ما رح تقولوا دلتا اتش دو فورماسيون دو سي او موان دلتا اتش دو فورماسيون للسي اللي هي زيرو، هيها ما في شيء زيرو، moins un demi O2 اللي هي زيرو كمان، فرح يبقى عندكم دلتا اتش دو فورماسيون للسي او اللي هي moins 110 كيلو جول بار مول. هول حكيناهم على كل حال نحن بالشابيتر اللي قبله. دلتا اس دو سيت رياكسيون هي اس برودوي مو اس رياكتيف، اون تيان كونت دي كوفيسيون ستوكيومتريك، كثير عم عيدها انتبهوا لها. بيطلع الجواب 89.5. Une fois انا j'ai calculé delta H et delta S de la réaction dans les conditions standards، بنستعمل الريلاسيون صرنا كثير مستعملينها ما تنسوها. دلتا جي ستاندارد دو سيت رياكسيون est égal دلتا اتش ستاندارد موان تي دلتا اس ستاندارد. بحط كل شيء بقيمته، بدي انتبه لليونتي، انا خليت هيدي بالكيلو جول وحولت الدلتا اس للكيلو جول، طلعت الجواب النهائي بالكيلو جول بيطلع موان 136.7 كيلو جول بار مول. Même chose pour la deuxième réaction. H2 plus N2O2 équilibre H2O gaz. جبت الدلتا H de cette réaction ما هي الا فورماسيون دو H2O، بيطلع الجواب موان 241. جبته من التابلو، هي عندي الدلتا H de formation لل H2O. Puis j'ai calculé delta S de cette réaction. S c'est produit moins S réactif, je tiens compte du coefficient stoichiométrique. جبت الفالور كلهم من التابلو، كل وحده عندي الاس تاعيتها. Je trouve delta S de cette réaction standard est égal moins 44.5 joule mol moins 1 Kelvin moins. Alors dans ce cas-là, je peux calculer delta G standard de cette réaction est égal delta H standard 2 moins T delta S standard 2. حطيت هيدي بالكيلو جول، حولت الدلتا S للكيلو جول، ضربتها ب 10 moins 3، طلع معي delta G de la réaction 2 dans les conditions standards est égal moins 227.7 كيلو جول par mol. calcul صار سامبل عليكم منه صعب ابدا. هذا كان اول سؤال بده الدلتا H والدلتا G للرياكسيون 1 وللرياكسيون 2. عملناهم. اوكي. هولي اوريدي حليتهم قبل انا.
اذا بروح هلا للبارتي بي، شو بده بهذا السؤال بعد؟ بقول لكم on donne la réaction suivante. اعطاني رياكسيون اسمها 3، سميها رياكسيون 3. هونيك كان في 1، اذا ملاحظين تذكروا معي 1 2. هلا اعطيني une troisième réaction. شو هي التروازيام رياكسيون؟ كربون جرافيت plus H2O gaz équilibre CO gaz plus H2 gaz. هاي التروازيام رياكسيون. Trouver la relation entre delta G1 delta G2 و delta G3 dans les conditions standards. حلينا كثير عليهم. شو الطريقة؟ شو الفكرة اللي أنا بدي أفكر فيها؟ أنا بدي ضل ببالي عندي 3 رياكسيون. إذا بتطلع بالأول رياكسيون، شو هي أول رياكسيون؟ هي الآن فورماسيون دو CO. ثاني رياكسيون فورماسيون دو H2O. طب أنا هي التروازيام رياكسيون شو فيها؟ إذا بتطلع فيها شوي بالرياكتيف وبالبرودوي، شو بلاحظ؟ الرياكتيف اللي فيها هن كربون و H2O. برجع للدو رياكسيون، وين الكربون موجود؟ بأول رياكسيون. وين ال H2O موجود؟ بثاني رياكسيون. تحديدا الكربون وين موجود؟ بالان بالرياكتيف. بالبرودوي H2O وين موجود؟ بالثاني بالبرودوي. يعني انا اذا جمعتهم مثل ما هن هيك، هول مثل ما هن خليهم اجمعهم، مستحيل احصل على الكربون والH2O بالرياكتيف. شو بفكر اعمل؟ بخلي الان مثل ما هي وجانفيرس ل2. يعني هون شو بتصير لو جانفيرس 2؟ بصير H2O تعطيني N2O2 بلس H2. هذا اللي عملته. انا قلت خلي لي الان مثل ما هي سي جرافيت بلس N2O2 اكيليبر سي او غاز. هيدي دلتا جي 1 بعدها مثل ما هي ما غيرتها. جي انفرسي لا رياكسيون 2، يعني الرياكتيف بصير برودوي والبرودوي بصير رياكتيف. H2O غاز اكيليبر H2 غاز بلس N2O2 غاز. بدي انتبه بالترموديناميك. هيدي كانت قبل دلتا جي 2. لما عملت انفرسمون بصير موان دلتا جي دو لا رياكسيون 2 ستاندار. اوكي؟ اذا بجمعهم هلا جو بو سامبليفي ان دومي او 2، كل شيء قبل الاكيليبر وبعد الاكيليبر مثل بعضهم، جو بو سامبليفي مثل ماتيماتيك كانه عندكم ايجال يعني. ان دومي او 2 وان دومي او 2. شو بقى عندي؟ بنزل هون الاكيليبر. شو في قبل منه الاكيليبر؟ سي جرافيت بلس H2O غاز اكيليبر سي او غاز بلس H2 غاز. هيدي ما هي الا رياكسيون 3. هي ذاتها اللي اعطاني اياها، لقيتها. هي عباره عن شو؟ هي اديسيون لا رياكسيون 1 بلس l'inverse de la réaction 2. هيدي الدلتا جي ستاندارد دو سيت رياكسيون 3. طيب اذا انا شو بقول البيلون ترموديناميك هون؟ اذا هيدا الرياكسيون هي جمع هو اثنين رياكسيون، يعني الدلتا جي تاعيتها هي شو؟ هي جمع الدلتا جي تاع ال1 وال2. اكيد بدي انتبه، ال2 صارت انفرسي، يعني هي دلتا جي ستاندار 1 بلس موان دلتا جي ستاندار 2، يعني دلتا جي ستاندار 1 موان دلتا جي ستاندار 2 بكل بساطه. نحن هول اوريدي طبقناهم على الدلتا اش. اللي بيطبق على الدلتا اش بيطبق على الدلتا جي، في اجمعهم ما في مشكله ابدا. اوكي؟ فاذا هيدي دلتا جي 1 وهيدي موان دلتا جي 2 اعطوني تروازيام رياكسيون. الور دلتا جي دو لا تروازيام رياكسيون هي جمع هو اثنين، هي دلتا جي 1 موان دلتا جي 2. اكيد عم نقول على طول دون لي كونديسيون ستاندار. هيدي ريلاسيون تروفي لا ريلاسيون ديدوير دلتا جي ستاندار 3. ما انا عندي الدلتا جي 1 عملت لها كالكول هيها بالبارتي ا، وعندي الدلتا جي 2 عملت لها كالكول كمان بالبارتي ا. pour calculer delta G standard 3 بعمل ابليكاسيون نيميريك بكل بساطه. هذا اللي عملته، حطيت كل شيء بقيمته، اثنيناتهم بالكيلو جول، بيطلع جواب 91 كيلو جول بار مول. شو بده بعد بثاني بارتي؟ مش بس déduire delta G standard et Kp pour la réaction 3 à 298 Kelvin. Comment je peux calculer Kp؟ ما بدي انسى. Kp, je peux la calculer en utilisant delta G standard. شو relation هي applicable؟ Kp la réaction 3 هي exponentielle. ليش exponentielle؟ إنه كان في لين وكتبتها اليوم دلتا جي ستاندار هي موان ار تي لين دو Kp، يعني لين دو Kp هي موان دلتا جي ستاندار ديفيزي بار ار تي، يعني Kp هي exponentielle. لين نت بريان هيدي exponentielle موان دلتا جي ستاندار دو لا réaction 3 ديفيزي بار ار تي. كثير منيح. حطيت الموان. شو بتساوي دلتا جي ستاندار 3؟ 91. ضربتها ب 1000. ليه؟ لانه انا الار بدي اخليها بالجول. في خليها 91 ما في مشكله. ساعتها بدي احول الار من جول لكيلو جول. انا خليتها بالجول 8.31، ضربت ال 91 بال1000 صار عندي فوق جول وتحت جول. وهيدا التمبيراتور 298 كلفن هو قايل لي على هيدي التمبيراتور. بتطلع الكابي اتيغال 1.1 10 موان 16. كثير منيح. بروح على التروازيام بارتي. déterminer l'enthalpie de réaction 3 delta H3. عم بيقول لي جيب لي الدلتا H3 لهيدا الرياكسيون.
نفس الشيء، نفس الاديسيون اللي عملتها هون هي ذاتها، محل دلتا جي 1 بحط دلتا اش 1 وهون موان دلتا اش 2 بتطلع نفس الريلاسيون. يعني الريلاسيون عاده للدلتا جي هي ذاتها بيطبق عليها ريلاسيون دو دلتا اش، نفس الشيء. فوالا هذا اللي عملته، دلتا اش دو لا رياكسيون 3 هي دلتا اش دو لا رياكسيون 1 موان دلتا اش دو لا رياكسيون 2. ليش موان؟ لانه 2 جي لي انفرسي، يعني دلتا اش دو فورماسيون للسي او موان دلتا اش دو فورماسيون للاش 2 او. لانه في طلاب كمان بتقول لي بدي يطبق الوا دو هيس، ما في مشكله ابدا. انا لحتى اجيب هيدي الدلتا اش دو سيت رياكسيون 3 في يطبق الوا دو هيس. شو في يقول هنا؟ دلتا اش دو فورماسيون للاش 2 اللي هي 0 بلس دلتا اش دو فورماسيون للسي او عندي اياه، دلتا اش دو فورماسيون للسي او هي بالتابلو هو عاطيني اياه، موان دلتا اش دو فورماسيون للكربون هو 0 موان دلتا اش دو فورماسيون للاش 2 او كمان عاطيني اياه بالتابلو هي. ففي يطبق الوا دو هيس نفس الشيء. الوا دو هيس بتطبقها على هيدا الرياكسيون بتوصلكم لنفس الريلاسيون اللي انا عم اقولها، يعني مثل ما بدكم دو ميثود اثنيناتهم صح. اوكي بيطلع معي نفس الشيء. ساعتها بقول انا هي دلتا اش دو فورماسيون للسي او موا دلتا اش دو فورماسيون للاش 2 او، بحط كل شيء بقيمته، انا عندي اياهم اثنيناتهم من التابلو est égal 131 كيلو جول بار مول. فوالا مثل ما شايفين هيك on termine les exercices du chapitre 3 partie D. انا في عندي كمان بعد des exercices supplémentaires، حسيت هول مش كافيين كثير صراحه على الاكيليبر، كرمال هيك انا je souhaite travailler avec vous encore plusieurs exercices supplémentaires. Commençons avec l'exercice 1. On considère dans les conditions standards. شو يعني conditions standards؟ برجع بعيد وبكرر. P est égal 1 bar 1 atmosphère à une température T. Cette température généralement 298 Kelvin. On considère les conditions standards. Dans les conditions standards, la réaction équilibrée suivante à 298 Kelvin. شو هي l'équilibre؟ 4HCl gaz plus O2 gaz équilibre 2Cl2 gaz plus 2H2O gaz. Il s'agit d'un équilibre homogène, l'état physique كلهم gaz. Le delta H de cette réaction standard à la température 298 Kelvin est égal à moins 114 kJ mol moins. أنا أعطيكم réaction équilibre homogène وأعطيكم delta H standard de cet équilibre, de cette réaction. أول سؤال شو بدي؟ calculer Kp à 298 Kelvin. بدي الكونستانت d'équilibre Kp. أنا على طول لما بدي يكون بدي Kp, il ne faut pas oublier Kp, je la calcule à partir de delta G standard. كيف بجيب delta G standard؟ delta H moins T delta S. الرياكسيون نحن عاطين delta H. وين الدلتا اس؟ انا رجعت اعطيتها اونتر بارونتيز دلتا اش دلتا اس ستاندار ات ايجال موان 129 جول كلفن موان مول موان. كان فيني انا اعطي دلتا اش دو فورماسيون، تجيبوا انتم دلتا اش دو رياكسيون، في اعطي الاس لكل رياكتيف ولكل برودوي، انتم تجيبوا الدلتا اس مثل ما عملنا قبل شوي. هون لا، انا عاطي الدلتا اش وانا عاطي الدلتا اس، بدي سهل على الطالب من هالمبدا. دلتا جي ستاندار ات ايجال دلتا اش ستاندار موان تي دلتا اس ستاندار à la même température 298 كلفن والتي حطيتها 298 كلفن. هيا الدلتا اش بضربها ب 1000 بحولها للجول موان 114000 جول موان 298 هيدي التمبيراتور اون كلفن فوا دلتا اس اللي هي اون جول. خليها اون جول لانه حولت الدلتا اش انا للجول، بتطلع الدلتا جي موان 75558 جول. طلعت نيجاتيف. اوكي انا هلا جو سويت كالكولي كابي. شو بقول انا؟ لان دو كابي est égal moins delta G standard sur RT. يعني كابي هي شو؟ هي اكسبوننسيال moins delta G standard divisé par RT. سي لا ميم شوز. انا هون حبيت اكتب الاكسبرسيون بحطها بقيمتها بهالشكل هيدا، ما بكون تنسوا انتبهوا بليز. هون في عندي موان والدلتا جي ستاندار فيها موان. الطلاب كثير في اغلاط عندهم، شو بيعملوا؟ بحطوا موان وحده ما بينتبهوا، بيقولوا هون في موان بينسوا الموان الثانيه، موان وموان بصيروا بلس. اذا شلنا موان صار في موان، بيختلف الفالور طبيعي. اوكي فاذا في اثنين موان، بحط بقيمتها الدلتا جي ستاندار ديفيزي بار ار، بخليها بالجول لانه الدلتا جي ستاندار اون جول، والتي 298 بجيب الكابي طلعت 1,78 10 à la puissance 13. ليكن الفالور تاعها كثير كبير للكابي. بتعرفوا ماخذينها بالترمينال lorsqu'il s'agit d'une valeur très élevée de Kp تحديدا اكبر من 10 à la puissance 4,2 il s'agit d'une réaction totale très favorisée dans le sens 1. total يعني complètement dans le sens كثير poussé dans le sens 1. ما هي شو هي الكابي؟ هي مش quantité de produit على quantité de réactif لتكون كثير كبيره، يعني اللي فوق هن كتار،
يعني باي سونس ماشي هيدا الرياكسيون بشكل كبير؟ بالسونس 1 توتال 10 على بويسونس 13. حبيت اذكركم بالاكسبرسيون دو كابي. شو الاكسبرسيون دو كابي هون؟ بريسيون للCl2 على بويسونس 2 فوا بريسيون للH2O على بويسونس 2. ليكو الH2O حطيت له بريسيون، منه ليكيد، هو غاز. لما يكون غاز il se comporte comme un gaz parfait، بتعتبروه غاز عنده بريسيون H2O او كاري. ليش او كاري؟ اثنيناتهم برجع بقول لكم في كوفيسيون ستوكيومتريك. هي بالاساس اكتيفيتي فوا اكتيفيتي على بويسونس كوفيسيون ستوكيومتريك ديفيزي بار اكتيفيتي فوا اكتيفيتي على بويسونس كوفيسيون ستوكيومتريك. Étant G des gaz, les activités à quoi égale? À la pression des gaz. لأنه البريسيون ستاندارد اللي هو تحت اللي هو 1 اتموسفير، شلنا 1 ديفيزي بار 1 يعني ما في شيء. ديفيزي بار بي HCl à la puissance 4 fois PO2. هيدي الاكسبرسيون دو كابي. عملت كالكول للكابي كثير منيح وكتبت الاكسبرسيون دو كابي. شو السؤال اللي بعده؟ calculer كاسي à la même température 298 كلفن. أنا بالكور برهنت امبارح ريلاسيون بين كابي وكاسي. كاسي est égal كابي fois RT à la puissance moins delta N. الار عندي اياها والتمبيراتور عندي اياها والكابي هلا عملت لها كالكول. خلينا نفتش على دلتا ان. الدلتا ان كيف بعمل لها كالكول؟ شو بحسب؟ بس الغاز هون كلهم غاز، يعني 2 بلس 2 4 موان 4 بلس 1 5، يعني 4 موان 5 est égal à موان 1. فاذا هلا بهالحاله بحط كل شيء بقيمته وبقول ساعتها كاسي est égal كابي RT à la puissance moins delta N. moins 1 دلتا ان هي مو 1 في مو برا، يعني مو فوا مو 1 هي بلس 1 يعني 1 ما في شيء فوق. اذا كابي فوا ار تي. الكابي à quoi égal 1,78 10 à la puissance 13 fois 0082 fois 298 كلفن. لاحظتوا شغله؟ شو حطيت انا الار؟ ما حطيتها 8,1. ما تنسوا بهيدي الريلاسيون toujours il faut utiliser cette valeur de R. Entre KC et KP, il faut toujours utiliser R en atmosphère fois litre. Étant que بقلب الكابي كانت اكتيفيتي، والاكتيفيتي هي بريسيون على بريسيون، في تحت اتموسفير بريسيون ستاندار، من هالمبدا بنستعمل الار 0082. والكاسي ما هي كمان الا رابور كونسنتراسيون مولير مول بار لتر، من هالمبدا بنستعمل 0082. بيطلع عنا الفالور للكاسي 43,5 10 à la puissance 13. هيك بكون عملت كالكول للكابي وعملت كالكول للكاسي. Exercice 2. La constante d'équilibre K1 de la réaction d'équation. عندي réaction équilibre N2O gaz plus N2O2 gaz équilibre 2NO gaz vaut 0,97 à 298 Kelvin. أعطيكم équilibre homogène وأعطيكم constante d'équilibre K1. كثير منيح. طيب شو بده؟ Déterminer la constante d'équilibre K2 de la réaction à 298 Kelvin. أي réaction؟ هيدي 2N2O gaz plus O2 gaz équilibre 4NO gaz. أعطيكم réaction عندها K1 وأعطيكم réaction ثانية بدكم تجيبوا لها K2. إذا بنلاحظ الرياكسيون 2 هي ال 1 فوا 2، لأنه هون حطوا 2 فوا 1 دمي بصير 1 وهون 2 بصير 4. يعني كأنه ضربوا ال 1 فوا 2 لحتى حصلوا على 2N2O غاز بلس O2 غاز équilibre 4NO غاز. مظبوط؟ كثير منيح. طيب هل في يقول إنه ال K2 هي 2 فوا ال K1؟ لا. في يقول الدلتا جي هي 2 فوا الدلتا جي 1. ايه بينقال هيك بالترموديناميك، بس الكا 2 هي 2 فوا الكا 1 اكيد لا. في كثير طلاب بتستعجل بتقول هذا الشيء. كيف بدي اجيب انا هون؟ دلتا جي ستاندار est une grandeur extensive. تذكرتوا les grandeurs extensive وintensif، extensif additif، intensif non additif. Est une grandeur extensive delta G standard de la réaction 2 effectuée avec 2 N2O. مثل ما شايفين هون 2 N2O 2 fois. Et le double de delta G standard pour la réaction 1 effectuée avec une seule N2O. هيدي هون عندها دلتا جي ستاندار وهيدي عندها دلتا جي ستاندار. هاي دلتا جي ستاندار تاعتها هي 2 فوا دلتا جي ستاندار تاعت اول وحده. Thermodynamiquement, on peut faire ça pour les delta G et delta H. بينما pour les cas, on peut pas. ساعتها بقول انا دلتا جي ستاندار 2 est égal 2 فوا دلتا جي ستاندار 1. دلتا جي ستاندار شو بتساوي؟ موان ار تي لين دو كا. هيدي مرقت معنا كثير اليوم. فاذا هلا شو صار في يقول؟ موان ار تي لين دو كا 2
est égal moins 2 RT ln de K1. هون شو عملت بكل بساطة محل دلتا جي ستاندار حطيت moins RT ln de K. وهون 2 fois moins RT ln de K1 بال2 في K2 وبال1 في K1 أكيد. moins 2 RT ln de K1 moins RT je peux simplifier. Ln de K2 est égal 2 fois ln de K1. تعرفوا A ln de X, ln de A à la puissance X تطلع 2 à la puissance de K1. Je simplifie ln ou ln. K2 est égal K1 au carré. Le K1 وين هو عاطيني اياها 0,97 0,97 à la puissance 2 voilà est égal 0,941 voilà حطيت هون انا au carré 0,97 au carré est égal 0,941 هيك بنشتغل بالترموديناميك اوكي. بروح على السؤال الثاني. déduire la constante d'équilibre K3 de la réaction à 298 Kelvin. بده رياكسيون 3 بده ال K3 تعيدها. شو هي الرياكسيون؟ 4NO غاز équilibre 2N2O غاز plus O2 غاز. شو هو هيدا الاكيليبر؟ هيدا الانفرس تبع الدو. لاحظوا هيدا عملوا انفرسمون للدو، يعني ال 4NO كانت برودوي صارت رياكتيف وال 2N2O plus O2 كان رياكتيف صار برودوي. ils sont inversés الاكيليبر 2. طيب عاد ساعتها شو في يقول ترموديناميكمون؟ في يقول K3 هي موان K2؟ اكيد لا، بس في يقول دلتا جي ستاندار 3 هي موان دلتا جي ستاندار 2 اي اكيد في يقول هذا الشيء. وهذا اللي عملته انا. لا رياكسيون 3 est l'inverse de la réaction 2. thermodynamiquement دلتا جي ستاندار 3 est égal موان دلتا جي ستاندار 2. انا ليه عم ركز على الدلتا جي ستاندار هون؟ شو السبب؟ لانه هو بده ريلاسيون بين K بين K1 و K2 من جهه وبعدين بين K2 و K3. هو بده يعمل كالكول en utilisant K1. انا اذا بدي اشتغل على الكا بشو بدي افكر بالاكيليبر؟ بالدلتا جي ستاندار هي بتوصلني للكا. اوكي الدلتا اش ستاندار ما بتفيدني هون لافكر فيها او الدلتا اس ستاندار، بينما الدلتا جي ستاندار وصلتني. الدلتا جي ستاندار ل 3 هي موان ار تي لن دو كا 3 موان ار تي لن دو كا 2 موان ار تي بروح خب عندي لن كا 3 ايتيغال موان لن كا 2 بصير كا 2 على بيسونس موان 1 يعني ما هي الا 1 sur K2 mathématiquement. alors K3 est égal 1 sur K2 وال K2 هلا جبتها قبل شوي هي K1 au carré. بحط كل شيء بقيمته بتطلع ال K3 est égal 1,063. فوالا بهالطريقه بجيب الريلاسيون بين K1 و K2 وبين K2 و K3 وفي اعمل كالكول لا K2 ولا K3 en utilisant thermodynamiquement les relations entre les delta G standard. اوكي مره رياكسيون ضربت باثنين ومره عملنا انفرسمون للرياكسيون. على l'exercice 3 supplémentaire quand même. La réaction de décomposition de l'éthanol conduit à un équilibre en phase gazeuse d'équation. شوفوا هيدا الرياكسيون هيدا الاكيليبر CH3 CH2OH هيدا éthanol gaz équilibre C2H4 gaz plus H2O gaz. C'est un équilibre homogène. À l'aide des données dans le tableau suivant اعطيكم انا بالتابلو لكل رياكتيف ولكل برودوي دلتا اش دي فورماسيون واس لكل رياكتيف ولكل برودوي. عاطي الدلتا اش هالمره بالكيلو كالوري، هذه اول مره بتشتغلوا على الكيلو كالوري، وعاطي الانتروبي اون كالوري كلفن موان كل مره بار مول. كثير منيح عاطي كل الفالور. Déterminer delta H de la réaction et delta S de la réaction standard à 298 Kelvin dans cette réaction sous une pression de 1 atmosphère. يعني dans les conditions standards اصلا واضحه من هيدي السيركل الموجوده هون نحن dans les conditions standards. Comment je peux calculer delta H ou delta S à partir de delta H de formation et S de chaque produit dans les conditions standards? J'utilise la loi de Hess مثل العادي. كثير عم نطبقها، كثير مهم اللوا دو هيس، كثير تمرق معنا. فوالا l'équilibre كتبته مره ثانيه. delta H de la réaction suivant la loi de Hess هي delta H de formation la C2H4 plus delta H de formation la H2O moins delta H de formation la C2H5OH. produit moins réactif بخدهم par défaut بالسنس 1. كثير عايده. بحط كل شيء بقيمته بتطلع الدلتا H de cette réaction 11,2 كيلو كالوري بار مول لانه كلهم بالكيلو كالوري. Delta S de cette réaction هي S للبرودوي moins S للبرودوي مضروبين بالكوفيسيون ستوكيومتريك اللي هن 1. حطيت كل شيء بقيمته S C2H4 plus S H2O moins S standard la C2H5OH est égal 30,3 كمان كالوري بار مول فوا كلفن لانه هن بالكالوري. هلا كيف بجيب دلتا جي؟ هلا هون هو ما طالب دلتا جي اول مرحله بس بده الدلتا H والدلتا S. ثاني بارتي بقول لكم déduire delta G standard et capé à 298 Kelvin. Comment je peux calculer delta G standard de cette réaction
en utilisant delta H standard de la réaction et delta S standard de la réaction. De relation liquide, on a delta G standard de cette réaction à 298 Kelvin est égal delta H standard à 298 Kelvin moins T delta S standard à 298 Kelvin. بحط كل شيء بقيمته. بدي انتبه الدلتا H انا خليتها بالكيلو كالوري، الدلتا S حولتها من كالوري لكيلو كالوري 10-3 بيطلع الجواب 2,17 كيلو كالوري بار مول. فوالا هيك بكون جبت دلتا جي ستاندارد. كمان انا شو طالب هون؟ اي كابي، كمان بدي كابي. الكابي اكوات ايجال اكسبوننسيال موان دلتا جي ستاندارد ديفيزي بار ار تي موان دلتا جي ستاندارد هي بلس 2,17 حولتها لكالوري. ولاحظوا شغله معي هون كمان هي اول مره بنستعملها. شو حطيت الار 2 ليه؟ ما الار عندها فالور وعطيتكم اياه. الار اتيغال 2 كالوري مول مو 1 كلفن مو 1، مش بس 8,31 جول او باسكال فوا متر كوب مول مو 1 كلفن مو 1، مش بس 0,082 اتموسفير فوا لتر مول مو 1 كلفن مو 1، كمان عندها فالور ثالث الار 2 كالوري مول مو 1 كلفن مو 1. في هون استغلوا انا ليه؟ الدلتا جي ستاندار بالكيلو كالوري حولتها لكالوري. خليها لا بدي احولها لجول مثل ما بدكم، فيكم تحولوها لجول، انا خليتها بالكالوري. بما انه في عندي فالور للار هو اون كالوري اللي هو 2، حطيت 2 فوا التمبيراتور 298 كلفن بيطلع الكابي 0,026. فوالا هذا كان ثالث اكزرسيس سبليمونتير. بعد في عندي كم اكزرسيس بس قبل ما اروح عليهم بدي احكي عن ريمارك صغيره. شوفوا لي هيدا الاكيليبر، هذا سيت ان اكيليبر اذا بدكم هيتروجين. Zn solide plus 2H plus à queue équilibre Zn de plus à queue plus H2 gaz. اوكي؟ هول الدو كوبل بكره بتشوفوهم بالفصل الثاني بالشيمي دي سوليسيون. مثل ما شايفين سيت ان اكيليبر هيتروجين سوليد واكيو وغاز. اذا بقول لكم انا اكتبوا لي ريلاسيون بين دلتا جي ودلتا جي ستاندارد، دلتا جي est égal دلتا جي ستاندارد بلس ار تي لان دو كيو. بنعرف الكيو هي الكوسيون. كثير منيح. انا محل الكوسيون بدك تحطوا لي الاكسبرسيون دو كوسيون، هني اكتيفيتي للبرودوي ديفيزي بار اكتيفيتي للرياكتيف، اكيد ملتيبليكاسيون على بويسونس كوفيسيون ستوكيومتريك. هون في عندي 2، هون في عندي 1 1 1. اوكي كثير منيح. طيب بلش بالبرودوي. شو الاكتيفيتي للزد ان دو بلس؟ هي كونسنتراسيون زد ان دو بلس فوا اكتيفيتي للاتش 2 هي بريسيون اتش 2. انا حبيت اعطي هذا الاكزامبل لتشوفوا انه انا فيي اضرب كونسنتراسيون فوا بريسيون بقلب الكيو او بقلب الاكسبرسيون دو كابي او كاسي او اللي بدكم اياه اي كان، ما في مشكله. اوكي؟ لانه انا عندي الاكتيفيتي هون لهيدا الكومبوزي ما هي الا كونسنتراسيون، هيدا كو، بينما الاكتيفيتي للاتش 2 هو بريسيون للاتش 2. اوكي؟ فوالا ديفيزي بار بيجي لهون هلا الاكتيفيتي للاتش بلس على بويسونس 2 لانه في عندي 2 قبل منه هي كونسنتراسيون للاتش بلس على بويسونس 2 فوا الاكتيفيتي للزنك سوليد، الاكتيفيتي للسوليد بيور est égal à 1. كرمال هيك هون ما بين. حبيت فرجي هذا الاكزامبل لتشوف انه انا في احط بهالطريقه هيدي حسب الاتا فيزيك للكومبوزي اللي عندي للرياكتيف او للبرودوي، ساعتها بحدد له انا الاكتيفيتي تاعته هي شو، اذا كونسنتراسيون ولا بريسيون. هيدي الشغله ابليكابل عندكم ومرقه معكم ريمارك بقلب التي دي، حبيت بس ذكركم فيها. بدي اروح بعد اشتغل انا وياكم على التابلو كمان اكزرسيس سبليمونتير. في 2 اكزرسيس سبليمونتير كثير مهمين بدهم شغل شوي ومطلوبين منكم ومرقين بالدورات، كما حبيت اشتغلون انا وياكم. شو بقول السؤال؟ calculer la quantité de chaleur Q. ونحن صراحة الشالور مش مشتغلين عليه حسيت بقلب التدريب من هالمبدأ، وهيدي الريلاسيون تحديدا اللي هي Q est égal NC دلتا T. إذا مذكرين أخذناها Q est égal NC دلتا T. هيدي نحن بعدنا مشتغلين عليها كثير. اوكي؟ فوالا. calculer la quantité de chaleur nécessaire بدو ال Q pour faire passer 32 grammes de glace initialement à moins 20 degrés Celsius en haut à l'état vapeur à 130 degrés Celsius. شوف هذا الاكزرسيس. في عندي ماس 32 جرام، اخذت هاي الكونتيتي وبدي انا الكونتيتي دو شالور نيسيسير لحتى احول هال 32 جرام من شو؟ من موان 20 جلاس ل 130 فابور. اول شيء شو يعني جلاس؟ هون عم بشتغل انا على المي اكيد اون او عم بقول لكم. اوكي؟ فاذا هون انا لما اقول جلاس يعني H2O سوليد، لما اقول فابور يعني H2O غاز.
بدي هيدي الكيو الكونتيتي دو شالور نيسيسير لحتى انا حول هيدي ال H2O سوليد من موان 20 ل H2O غاز à 130 degrés سلسيوس. هيدا الشيء اللي انا بدي كميه الشالور نيسيسير لحتى اعمل هالترانسفورماسيون من موان 20 ل 130 ومن H2O سوليد ل H2O غاز، يعني من غلاس لفابور. عرفوا شغله، هيدي الباساج عم تخليني امرق بكذا مرحله. اول شيء ال H2O سوليد ليصير H2O غاز بده يمرق ليكيد بعدين غاز، مش هيك؟ طيب التمبيراتور من موان 20 ل 130 هيدا اشكال كثير كبير. من موان 20 ل 130 يعني مرق بالزيرو اللي هي الفيوزيون دو لو، مرق بال100 اللي هي الفابوريزاسيون دو لو، لو وصلت لل 130. هيدي الاتاب ما في اعمل لها كالكول انا بار اون سول اتاب دو كيو، والكيو تذكروا معي هي ان جران سي دلتا تي او ام بوتي سي دلتا تي. انا رح استعمل هون الان جران سي دلتا تي، اوكي؟ لانه هو عاطيني بالضمنه هون الجران سي بي، مثل ملاحظين سي بي للغلاس، سي بي للاو، سي بي للفابور، يعني هون H2O سوليد، هون H2O ليكيد، وهون H2O غاز. وعاطيني دلتا اتش دو فيوزيون شالور لاتونت ودلتا اتش دو فابوريزاسيون، وعاطيني الماس مولار دو H2O. كثير منيح. انا هلا فاذا اول مرحله بدي اعملها بدي اكتب ليزيتاب. شو هن الاتاب اللي مرق فيهم هيدا السيستم لحتى يتحول من موان 20 ل 130، لحتى يتحول من H2O سوليد ل H2O غاز. لما اكتب الاتاب صح، كل اتاب عندها كيو، بروح بجيب الكيو لكل اتاب بجمعهم بكون جبت الكيو جلوبال. هذا الموضوع بده شغل، منه هين ابدا، ركزوا معي كثير منيح لو سمحتوا. كيل سون لي زيتاب؟ اول شيء انا كيف بدي اشتغل على الاتاب؟ اول شيء شو هو الكومبوزي اللي عندي؟ هو H2O. بتعرفوا انتم ال H2O في عنده اثنين تمبيراتور كاركترستيك، 0 دغري سلسيوس اللي هي الفيوزيون، و 100 دغري سلسيوس اذا بدكم اللي هي الفابوريزاسيون. à 0 degré il fond و à 100 degré il bout اذا بدكم il s'évapore. كثير منيح. طيب فاذا هلا انا بدي امرق بهول المرحلتين اول شيء. وشغله ثانيه بدك تعرفوها قبل ما اكتب الاتاب هي التاليه، وقلتها قبل بمره كذا مره. الماتيير ما فيها تغير اتا فيزيك وتمبيراتور اون ميم طون. لحتى تغير الاتا فيزيك بدها تثبت التمبيراتور، بتصير ا تمبيراتور كونستانت. يعني الشانجمون d'état physique بيصير à température constante. مرق معنا هي chaleur latente، مرق معنا باول بارتي بالشابيتر 3 بالبارتي ا اللي هي chaleur latente، هي transformation physique. ومرق معنا اليوم بكذا اكزرسيس lorsqu'il s'agit de changer l'état physique هذا بصير à t et à p constante. فاذا الماتير لتغير الاتا فيزيك تاعتها بتثبت التمبيراتور، التمبيراتور بتكون كونستانت. بينما لتغير التمبيراتور تاعتها بتكون الاتا فيزيك هي فيكس. انا بغير التمبيراتور من ليكيد لليكيد، من سوليد لسوليد، من غاز لغاز، بدي ثبت الاتا فيزيك بغير التمبيراتور. ما فيها تغير تمبيراتور الاتا فيزيك مع بعض. هيك الماتير، هذا السيانس هيك. اوكي؟ فاذا انا هلا بلشت موان 20 دغري سلسيوس سي غلاس، يعني H2O سوليد. اول مرحله وين رح يروح هذا؟ في عندي خيارين، او بدي ثبت الحراره وغير الاتا فيزيك، يعني خليها من موان 20 لموان 20 وحول H2O سوليد ل H2O ليكيد. وهذا الشيء مستحيل. ليه؟ لانه ام موان 20 المي منا ليكيد. فاذا الخيار اللي بيطلع اللوجيك هو شو؟ انه ثبت الاتا فيزيك، خلي غلاس لغلاس، يعني ضل H2O سوليد ل H2O سوليد. اوكي؟ وهون بدي اغير الحراره. اول مرحله هون بتاع الحراره برجع بقول لكم بدنا نعرف البوان كاركترستيك من موان 20 دغري ل 0 دغري، هي التمبيراتور sur laquelle او à laquelle هيدي الماتير الفون تتحول لليكيد. اذا هيدي هي الكيو 1 من موان 20 دغري H2O سوليد ل 0 دغري H2O سوليد. هيدي اول اتاب. ثاني اتاب بيرجع من 0 دغري جلاس يعني H2O سوليد. هلا انا اول مرحله مش ثبتت الاتا فيزيك، ثاني مرحله بثبت التمبيراتور، مره هيك مره هيك. ثبتت التمبيراتور 0 دغري سلسيوس على تمبيراتور كونستانت، شو بصير؟ شانجمون d'état فيزيك، تحولت من H2O سوليد ل H2O ليكيد. هيدي شو بسميها؟ هيدي شو بصير في عندي هون ميزون جو؟ هيدي شو؟ هيدي الشالور لاتونت دو فيوزيون. كرمال هيك هون هن عطوكم بالاكزرسيس، عطوكم دلتا اش دو فيوزيون والدلتا اش دو فابوريزاسيون. هيدي chaleur latente وهيدي chaleur latente c'est la quantité de chaleur nécessaire pour changer l'état physique de une mole d'un composé à température et à pression constante. أخذناها بالبارتي A. الفيوزيون من سوليد لليكيد، الفابوريزاسيون من ليكيد لغاز.
هيدي الكيو 2. بروح بالإتاب 3 من H2O ليكيد. هلا من 0 لوين بده يطلع؟ ثبتت هون التمبيراتور. بثالث حاله شو بثبت؟ الإتاب فيزيك من O ل O. انا على طول عم بتكون الفينال بإتاب، عم بتكون الانيسيال بالإتاب اللي بعدها. فاذا O H2O ليكيد، H2O ليكيد. هون بدي اعلي الحراره. لوين بدي اعليها؟ لثاني تمبيراتور كاركترستيك اللي هي 100. اوكي، à 100 degrés H2O ليكيد. بتقولوا ايه كيف هيك H2O 100 دغري وبعده ال H2O ليكيد؟ ايه، بتعلى الحراره للمي، بتضلها مي à 100 دغري. بس تصير 100 دغري à 100 دغري. ليكوا لاحظوا à 100 دغري هي الكاتريام ايتاب. بنثبت التمبيراتور à 100 دغري المي بتتحول ل H2O غاز، لانه شانجمون d'état physique à température constante. إيه؟ هلا ما بتضاين كثير المي H2O ليكيد à 100 degrés، اكيد توصل 100 degrés H2O ليكيد. بوي بعدين à cette température constante اللي هي 100 degrés سلسيوس بتتحول H2O من ليكيد لغاز. هيدي الإتاب 4 اللي هي chaleur latente de vaporisation. هون il s'agit de vaporiser l'eau من ليكيد لغاز à température constante. 5e étape. هلا شو انا كيف عم حدد الاتابات؟ هو بده من موان 20 ل 130. انا وصلت هلا 100 فابور، بدي 130. هلا شو بعمل؟ بثبت الاتاب فيزيك فابور H2O غاز H2O غاز، وبعلي الحراره من 100 ل 130. وصلت للاتاب فينال اللي بده اياها. هيدي الاتاب انيسيال موان 20 غلاس، وهيدي الاتاب فينال 130 فابور. كلفتني هيدي الشغله شو؟ كلفتني هيدي الشغله 5 اتاب. انا هذا الاكزرسيس اللي عم باخده هو اصعب شيء ممكن يمرق معكم. اكبر الشل، وسعت الشل على الاخير من موان 20 ل 130. انا كان في اسال شيء ابسط من هيك، لكم من 0 دغري سلسيوس غلاس ل 100 دغري سلسيوس فابور. 0 غلاس فابور ل 100 فابور وين يعني؟ هيا بالاتاب 2 بتبلشوا من ال2 لل4. بتوفروا علي، كنت وفرت عليكم ال1 وال5. انا حبيت اوسع الاشل لحتى كل ما صغر الاشل بصير سهل عليكم. يعني هو كل الاحتمالات ممكن يمرقوا معكم. شوفوا هلا اذا بتجمعوهم اصلا بتختزلوا، هو كلهم بيطيروا. كانه انتم عم تقولوا شو؟ كانه انا حولت موان 20 جلاس ل 130 فابور. اكيد ما فينا نختزلهم هيك ماتيماتيك، هي باساج هيدي بدها تمرق فيها الماتير. برجع بقول لكم الماتير ما فيها تعلي حرارتها دفعه وحده، ما فيها تغير الاتجاه فيزيك دفعه وحده مع الحراره. بنثبت الحراره بنغير الاتجاه فيزيك، بنثبت الاتجاه فيزيك بنغير الحراره. لما نثبت الحراره ونغير الاتجاه فيزيك ما هي الا هيدي شانجمون داتجاه فيزيك، هيدي عندي شالور لاتون. هلا انا بما انه كتبت الاتاب تبعولي بيكونوا كلهم صح، ساعتها بدي اعمل كالكول للكيو 1 للكيو 2 للكيو 3 كيو 4 والكيو 5. شو بيكون الكيو توتال؟ هو جمعهم لهول الخمسه. جمع الكيو 1 كيو 2 كيو 3 كيو 4 et كيو 5 ما هو الا الكيو، هو الكونتيتي دو شالور nécessaire. Pourquoi? Pour faire passer 32 grammes de glace initialement à moins 20 degrés en haut à l'état vapeur à 130 degrés Celsius. بهالطريقه هيدا بنحل الاكزرسيس. هلا انا كومون جو في كالكولي لي ديفيرونت كيو؟ شو بدي استعمل؟ بدي استعمل كيو est égal n grand c delta t. فوالا رح نبلش باول ايتاب. Q1 est égal n grand c delta t. شو النمبر دو مول؟ هون عم نشتغل على شو هو؟ 32 جرام دو. النمبر دو مول هو ماس utilisé على الماس مولار. 32 divisé par 18 فوا هيدي السي لمين بدي استعملها؟ هلا انا عندي 3 سي عاطيني هو بالاكزرسيس عاطيكم سي بي مره للجلاس للH2O سوليد، مره للO H2O ليكيد، ومره للفابور H2O غاز. لمين بدي اخذ انا هلا هون بهالحاله؟ بروح على الاتاب جلاس لجلاس. هون في عندي H2O سوليد. اوكي، هون الاتاب فيزيك فيكس، هون في عندي شانجمون دي تمبيراتور. باخذ السي بي تاعت الجلاس، يعني السي بي للسوليد اللي هي 37.6 مثل ما هو عاطيني اياها، هي 37.6 جول بار مول فوا كلفن او مول مو 1 كلفن مو 1. والدلتا تي هي التمبيراتور فينال بهيدي الاتاب. كل اتاب بيشتغل على الكونديسيون تاعولها. يعني هون من موان 20 لزيرو باخذ زيرو بحولها لكلفن 273 موان 20 اللي هي بدي احولها اكيد لكلفن بتطلع 253. بيطلع الجواب معكم 1336.9 جول. هيدي الكيو 1. الكيو 2 شو هي الكيو 2؟ الكيو 2 ما هي الا الشالور لاتونت، وهيدي مرقت معنا dans le cas du changement d'état physique à température constante. الكونتيتي دو شالور هون هي دلتا اش. الكيو هون دلتا اش. ما بقى في يطبق هيدي الكيو اتيجال ان سي دلتا تي هون. ليه ما في يطبقها بالدو
شو السبب؟ لانه هون elle est plus applicable، منا ابليكابل هون، وكثير حكوني عنها طلاب وجاوبتهم، منا ابليكابل لانه هون التمبيراتور كونستانت. ان سي دلتا تي بتكون utilisable dans un intervalle de température في تي 1 و تي 2، لما يكون في تي 1 و تي 2 بهالحاله elle est plus applicable. اذا هون الكيو 2 ما هي الا دلتا اش. ليه ضربتها بالام؟ شو السبب؟ اذا بترجعوا لفوق بتشوفوا بالدوني كمان شوي صعبته هون انا، شو قايل هون بالدوني؟ دلتا اش دو فيزيون هو 335 جول بار جرام. هون انا عاطي الدلتا اش دو فيزيون عاطيها بور 1 جرام، بس انا بالاكزرسيس لمين بدي ل 32 جرام. dans ce cas-là il doit être multiplié par quoi؟ multiplié par 32 جرام. كرمال هيك انا هون الدلتا اش ضربتها بالماس اللي هو 32 جرام، لان انا هي الدلتا اش بور 1 جرام وهو بده ل 32 جرام بالاكزرسيس، فاذا فوا 32 بيطلع عندي الكيو 2. الكيو 3 نفس الشيء مثل ما عملنا للكيو 1، ان سي دلتا تي، الان ماس اوتيليزي على الماس مولير، السي هون بال3 هي للاو، بستعمل السي بي دو لو مثل ما اعطيني بالدوني فوق، عندي 3 سي بي برجع بقول لكم جلاس واو غاز، كل مره بدي استعمل وحده. بالان استعملت السي بي للجلاس، بال3 للاو، بال5 هلا حستعمل للفابور. فوالا بحط كل شيء بقيمته بيطلع الجواب. الكيو 4 نفس الشيء، كيف قلنا دلتا اش دو فابوريزاسيون كمان دلتا اش دو فيوزيون بالدو، كمان هون عندي بالكيو 4 بما انه هون عندي شانجمون d'état فيزيك من ليكيد لغاز à température constante بال4، كمان هيدي شو بعتبرها؟ بعتبرها كمان شالور لاتونت دو فابوريزاسيون. هون ضربتها بان ما ضربتها بام، ليه؟ شو اللي بيحدد لي؟ بضرب مره بام هون وهون بان، اليونيتي. شوفوا اليونيتي طلعوا فيها. هون انا شو عاطي اذا بدكم؟ شوفوا هون شو عاطي نحن هون اليونيتي مثل ما ملاحظين، هون الدلتا اش دو فيزيون بار جرام، بينما الدلتا اش دو فابوريزاسيون بار 1 مول. انا لشو بدي ل 32 جرام، فاذا هون مضطر اضربها بان. خذوها قاعده اذا بدكم، على طول الدلتا اش دو فيزيون او فابوريزاسيون اذا كانت بار جرام بتنضرب بالماس اللي هو انا طالبه بالاكزرسيس، اذا كانت بار مول بتضرب بان اللي هو النمبر دو مول. كما انا هون ضربتها بان اللي هو النمبر دو مول. كومون جو في كالكولي ان؟ 32 divisé par 18. شو هي 18؟ هي الماس مولير دو لو، انا اعطيكم اياها بالاكزرسيس، هيها ماس مولير دو لو هي 18 جرام بار مول. الور هون ساعتها بحط 40.6 ضربتها بيسال بسونس 3 لانه عاطيني اياها بالكيلو جول، جو دوا لا ترانسفورمي ان جول. اخر وحده كمان نفس الطريقه، بما انه هون في عندي انا انترفال دو تمبيراتور، جو بو ابليكي ان جران سي دلتا تي، الان ماس اوتيليزي على الماس مولير، هون السي للفابور وتي فينال موان تي انيسيال، على طول برجع بقول لكم 130 عم بجمع لها 273 وال100 عم بجمع لها 273، بيطلع عندي الديفيرونس دو تمبيراتور، بجيب الكيو بيطلع عندي هيدا الفالور. هلا كومون جو في فير؟ بجمع الكيو 1 بلس كيو 2 بلس كيو 3 بلس كيو 5 وبحصل على الفالور دو كيو اللي هو بيطلع 99,4 كيلو جول، اللي هو هيدا الكونتيتي كيو نيسيسير pour quoi؟ pour faire passer 32 grammes من moins 20 H2O solide ل 130 H2O vapeur. مثل ما شايفين هيدا كسؤال كيو سي يو اكيد بده ياكل وقته. اوكي، برجع بقول لكم نحن ما عم نكبر هيدا الاشياء لهالدرجه، انا حبيت اوسع هيدا الاشياء كثير لحتى تعرفوا كل الاتابات كيف بنشتغل فيهم. اوكي، هلا انا هيدا الاكزرسيس حليته على الكيو، نفس الاتابات في اطلب منكم مش بس جيبوا لي الكيو، جيبوا لي الدلتا اس توتال، فارياسيون دو لونتروبي توتال. كرمال هيك قلت اخذت نفس الاكزرسيس هو ذاته الاكزرسيس، بس رجعت اشتغلت على شغله ثانيه اللي هي لها علاقه بالانتروبي. يعني شو يعني بالانتروبي؟ شوفوا هذا الاكزرسيس، هذا اخر اكزرسيس لليوم. شو بقول هذا الاكزرسيس؟ نفس السؤال هو ذاته، مي كالكولي لا فارياسيون توتال d'entropie lorsque 32 grammes d'eau نفس الشيء نفس الكميه اخذت، اوكي، باس دو l'état solide كمان من l'état solide اللي هو ال H2O solide à moins 20 degrés à l'état de vapeur H2O gaz à 130 degrés. نفس الاتابات عدت كتبتهم مره ثانيه، هن ذاتهم شكل سوفورم دو ليني كتبتهم، هون كتبنا اتابات تحت بعضهم نفس الشيء ما في مشكله ابدا. اوكي، بس هالمره بدي اياكم تجيبوا لي الدلتا اس توتال، نفس الشيء بنجيب الدلتا اس 1 دلتا اس 2 دلتا اس 3 دلتا اس 4 ودلتا اس 5. اوكي، وبتعرفوا ريلاسيون كيف نعمل كالكول للدلتا اس حسب الكونديسيون، اذا عندي شانجمون دو تمبيراتور ا ايتا فيزيك فيكس او عندي شانجمون d'état فيزيك ا تمبيراتور كونستانت. هلا رح نحله على كل حال. شو اعطيكم هون؟ لونتالبي دو فيزيون دو غلاس، اعطيكم دلتا اش دو فيزيون ا 0 degré
sous 1 atmosphère هي 6 kJ par mol. أعطيكم l'enthalpie de vaporisation de l'eau à la température d'ébullition 100 degrés et de 1 atmosphère 40,6 kJ par mol. أعطينا السي بي للجلاس للأو للفابور والماس مولر. مثل هداك الإكزرسيس نفس الشيء، بس طالب منكم تجيبوا الدلتا اس توتال محل الكيو توتال. كيف بنعمل كالكول للدلتا اس 1؟ خليني اذكركم شوي، انتم بتعرفوا انه الدي اس اتيجال هيدي للدلتا اس 1. الدي اس اتيجال دلتا كيو اكيد ريفرسيبل ديفيزي بار تي. اوكي؟ هون هلا انا شو عندي باول ايتاب؟ هون انا شو عندي اذا بتطلعوا باول ايتاب في عندي شانجمون دو تمبيراتور من موان 20 ل 0 دغري. اوكي؟ من موان 20 ل 0 دغري تحول الاتش 2 او كان سوليد وضله سوليد. فاذا ثبت انا مثل ما عملت قبل شوي، ثبت الايتا فيزيك وغيرت الحراره. عندي هون شانجمون اذا بدكم دو تمبيراتور. كومون جو في كالكولي دلتا اس؟ مثل ما بتعرفوا اخذناها بالكور، دلتا اس 0 1 est égal intégrale من 1 ل 2 يعني من T1 ل T2 N CP dt divisé par T. هون النمبر دو مول اكوات ايجال عندي 32 جرام، يعني 32 ديفيزي بار الماس مولار اللي هو 18 وهولي كونستانت بدها لبرا فوا سي بي. هون لمين بدي اخذ للسوليد؟ اعطيكم اياها السي بي فوق للسوليد هياها اذا شايفين بالدوني، اعطينا اياها 37.6. فوالا بحطها بقيمتها 37.6 فوا لن température finale 0 degré بحولوا لكلفن 273 divisé par la température initiale هي moins 20 بضيف ل 273 بصير 253 بيطلع الجواب 5.1 جول بار كلفن. هيك بكون جبت الدلتا اس. هون قاعدات ماخذينهم بالكور نحن رح نطبقهم بكل ايتاب. بروح على ثاني ايتاب. ثاني ايتاب شو هي؟ شانجمون ديتا فيزيك ا تمبيراتور كونستانت. هون بدي اتذكر شو؟ بدي اتذكر انا الشالور لاتونت. هون الدلتا اس 2 ما هي الا شو؟ هي دلتا اتش فيوزيون ستاندار ديفيزي بار لا تمبيراتور. اكيد ما بدي انسى، بدي اروح للدلتا اتش. شوفوا لي الدلتا اتش شو عاطيني اياها هون 6 كيلو جول بار مول. انا على شو عم اشتغل؟ على 32 جرام. مثل ما قلنا بدي اضربها على طول بان، بما انه بار مول بدي اضربها بان. ما تنسوا هذا الشيء. اوكي؟ النمبر دو مول هون شو؟ ماس اوتيليزي على ماس مولار 32 ديفيزي بار 18. الدلتا اتش فابوريزاسيون هي 6 كيلو جول، خليني احولها لجول ليطلعوا كلهم جول لحتى اقدر اجمعهم كلهم مثل بعضهم، ديفيزي بار لا تمبيراتور اللي هي كونستانت هون هي 0 مثل ما شايفين يعني 273 بيطلع الجواب 39.1 جول كمان بار كلفن. ثالث ايتاب مثل اول ايتاب نفس الشيء كمان ان سي بي دي تي سور تي. وهون بدي انتبه، بدي اخذ السي بي للاتش 2 او ليكيد. اوكي؟ لانه انا عم حول من ليكيد لليكيد وعم علي الحراره. دلتا اس ل 3 كمان انتجرال من 1 ل 2 ان سي بي دي تي سور تي. الان كمان 32 ديفيزي بار 18 فوا سي بي للليكيد 75.3 فوا لان تي 2 اللي عم اقول لان لانه انتجرال دي تي سور تي لان تي 2 على تي 1 والتي 2 هي 3 7 3 حسب الاتاب اللي عندي اياهم. اذا شايف مثل ما شايفين هون وعم تاخذوا 3 من 0 ل 100. اذا 100 بلس 273 373 ديفيزي بار 273 لانه هي 0 دغري التمبيراتور انيسيال كانت بتطلع 41.8 جول بار كلفن. بروح على الكادر نفس الشيء مثل الدو. هون بدي افكر بشو؟ بدي افكر بالشالور لاتونت. وهون دلتا اتش كمان دو فابوريزاسيون كمان عاطيني اياها بار مول وعندي 32 جرام جو دوا ملتيبليي بار ان ديفيزي بار لا تمبيراتور دو كي. هون التمبيراتور اي تمبيراتور هون التمبيراتور دو فيوزيون اللي هي 0 وهون اي تمبيراتور دو فابوريزاسيون دو لو اللي هي 100. اكيد بدي اضيف لها 273. الان 32 divisé par 18 masse utilisée على الماس مولار فوا دلتا اتش فابوريزاسيون 40.6 هي بالكيلو جول بضربها ب 1000 بحولها لجول، بدي اخليهم كلهم بالجول ديفيزي بار 373 لانه 100 بلس 273 هي 373 بيطلع الريبونس 193.5 جول بار كلفن.
كمان نفس الشيء بروح على 5. ال 5 لا ميم شوز مثل ما حلينا ال 1 وال 3. دلتا اس ل 5 كمان هي انتجرال من 1 ل 2 ان سي بي دي تي sur T est égal masse utilisée على الماس مولار مثل على طول سي بي لن T2 sur T1 هيدي اكيد masse molaire. Dans ce cas-là est égal 32 divisé par 18 fois CP هون للفابور اللي هي 33.1. انا كل مره عم باخذ السي بي اللي هو عاطيني اياهم، انا عاطيهم بالاكزرسيس مثل ما شايفين هون، هيهم منعطين هون الفابور 33.1 كلهم بده يكونوا منعطين لحتى ينحل. مثل ما شايفين في كثير كالكول بقلبه هذا الاكزرسيس. برجع بقول لكم انا وسعت الاشياء لتعرفوا كل الاتابات، هيك احسن شيء. ديفيزي بار 373 بيطلع الجواب هون 4.5 joule par Kelvin. Voilà. Comment je calcule delta S total? Delta S total, c'est la somme. بنقول delta S total هي delta S لل 1 plus delta S standard la 2 plus delta S la 3 plus delta S la 4 plus delta S la 5. بجمع الكل بيطلع الجواب فينال 284 اكيد جول كلفن موان. بهالطريقه بكون جبت انا الدلتا اس توتال lorsque je transforme 32 grammes d'eau من شو؟ من moins 20 glace ل 130 degrés Celsius، moins 120 degrés Celsius glace H2O solide يعني ل 130 degrés Celsius H2O vapeur. اول مره جبت الكيو توتال وثاني مره جبت الدلتا اس توتال. نفس الاتابات 5 اتاب، بس كل مره جبنا الدلتا اس مره جبنا الكيو. فوالا هيدا كان اخر اكزرسيس سوبليمونتير لليوم بالشابيتر 3 تحديدا thermodynamique. Merci beaucoup pour votre attention. On va passer maintenant aux questions.